بسم الله الرحمن الرحيم. صحايتكم أحبائي في الله، إن شاء الله تكونوا كامل ملاح. وسمحوا لي على الغياب المطول، كان عندي مشاكل ومرت بظروف جد صعبة. لكن اليوم هو يوم عيد، ما جيتش باش نتكلم على المشاكل. اليوم إن شاء الله نفرحوا نتغافروا نتسامحوا. الله يرحم موتى المسلمين، الله يشافي المرضى والله يعافينا، والله يخفف على خوتنا الفلسطينيين اللي هما دايما في قلوبنا وما ننسوش ندعو لهم، هذا أضعف الإيمان. وتاني نشكر بزاف اللي سقساو عليا في كسوسوا اون بريفي في الانستغرام ولا تاني في يوتيوب، قالوا لي ايمان طولتي وعلاش ما كيش تباني. نشكركم بزاف وسمحوا لي على الغياب، ما قديتش نتقاسم معكم لي غاتو والوصفات، ولو اني كنت صورت ولكن ما قدرتش ندير المونتاج، ما كانش عندي لو مورال. فاصون لي غاتو درت كو 3 موديل اللي غادي تشوفوهم. وبما انه هذه مده ما نزلتش فيديو، تعمدت هذه المره باش يكون شويه طويل باش نتقاسم فيه معكم تحضيرات العيد. وهذا الفيديو كنت صورت اول يوم العيد، اي البارح صباح بكري. كنت فقت بكري وجدت كامل صوالح غير هكذا بيناتنا العائله الصغيره باش نتقهواو اونصامبل وتاني نتاتاو. وفوالا، وهنا جيتكم هادو مشتريات العيد لبنتي ميليس. هادو لي سوفيتمون كانت شاتهم لها ماما. وتاني هادو بغيت نقسم معكم لي بون بلان لي بون زادريس. هاد لي سوفيتمون لقيتهم ايور بلو شير، شريتهم من جوي ب 400 دينار ولقيتهم بلو شير. دونك شري راكم عارفين لي بيبي كل يوم، سورتو هادو لي سوفيتمون لي بودي على العام وكل يوم جو لي زي تروفي ميمي. وتاني لا كاليتي تاعهم مليحه. هادو لي تريكوت بو، هذا كنت شريته من عند لو ماغازان غوس، فاصون راه غير جاري هنايا حدايا. شريته باطل، هذا شريته 22000 جو كرو. وي فوالا ان بودي. كيما قلت لكم لي بودي مهما يكون عندنا سي با اسي بور لي بيبي. هذا لو بودي كان جابه لها سون بير دي زيتازوني، crying is my cardio، كاتبين فيه، عجبني ليكريتو لي فيه. فوالا il est trop mimi حتى هو. هادو تاع دومي سيزون تنجم تلبسهم غير بوحدهم افيك دي ليغينغ في الدار. تاني هادو لي تريكوت بو جابهم لها لي بودي بلوتو، جابهم لها تاني سون بابا باغي. هادو تاني لا كاليتي مليحه، فيهم هكذا ديفيرونت كولور ديفيرونت فورم وملاح. في الصيف تنجمو تلبسوهم لهم غير بوحدهم مع دي شورت ولا دي جوب. هادو فوالا، هذا فيهم دي زابر، هذا فيها ان بيتي ساك، سي ميمي شوي بين. وهادو لي دو هما لو كود كور تاعي تاع لي بودي، عجبوني بزاف لا كاليتي تاعهم مليحه. ميم هاد لا مارك لي كونيو لي بيان. هذا لو بروميير اون غري، لي مانش تاعه شوفوا شحال شابين. وهذا لو دوزيام فلوري كيما هكذا. تاني لي كيما قلت لكم لا كاليتي بزاف مليحه. و ils sont accompagnés de هاد لا بوتيت جوب اللي تفكرنا في لي جوب تاع لي تينيس وومان. de façon لي تينيس c'est un sport عزيز عليا، ماذا بيا بنتي لو براتيك ان شاء الله. فوالا سي ان انصامبل هكذا تاع دار مليح تاع كل يوم. وهذا لو بيتي شورت اللي راكم تشوفوا فيه، هذا خيطته لها enfant doudou couture. elle fait des merveilles. de façon انا هذه المفضله عندي، من نروح لها هكلاك ديريكتومون هي. وبحثتها لها كم كادو، شباب بزاف يهبل. هذا تاني سي ان فيريتاب كود كور. فوالا هنا جيت نوري لكم هكذا دي تي شيرت جابهم لها سون بير. هادو غير تاع بري مارك تاع كل يوم. شوفوا كي دي بري مارك دي بون مارشي، ودي اون جينيرال نقولوا موفيز كاليتي. بصح انا في هادو لي تروك تاع كل يوم لي بيبي ما تشوفلهمش حاجه كاليتي ولا حاجه تكون لا مارك. كيما هادو لي بتي شورت شوفوا شحال شابين، ولا لي تي شورت شوفوا لهم حاجه غير هكذا باسكو الغسيل كل يوم. مشينا لها دي تروك دو مارك وفسدوا باسكو الغسيل كل يوم غادي يروحوا اللهم لا واحد يشري حاجه خفيفه. اما فيما يخص لي شوسور ولا لي فيس ولا ندوهم عند بريسين، هذوك واحد يشري لا مارك ولا بون كاليتي. كيما هادو راكم تشوفوا لي باسكيت شحال شابين بوما مع هاد لا توني. فيها هذا لو ليغينغ، فوالا فيها هذاك تاني لو جيلي لو بودي. لو سول اك سي كو هاد لا توني 12 موا، و 12 موا انا بنتي مانو راها عندها 14 موا. سي فري كو بنتي قليله،
بصح كون ميم جو بريفير هكذا نخليها جديده ما نلبسها لهاش ونمدها لون بيرسون هكذا تكون بروش دو موا عندها بنت في هذا لاج تلبسها لها وتبروفيتي فيها. هاد لا روب راكم تشوفوا فيها تاني توجور من عند enfant doudou création. Elle fait des merveilles comme je vous ai dit. شوفوا متاعيات الصورة توضح بصح كي تكون هكذا بين يديكم تشوفوا لا كاليتي تحسوا بلا كاليتي عندها لو سوسي دو ديتاي سي سكي مو بلي شي زال وعندها واحد لو غو كسوا في لو شوا دي كولور ولا في لي موديل بزاف. هاد العرب كنت وريتها لكم بعثتها لي في لانيفرسير تاعها وهذه للعيد. جو لا ريميرسي بوكو نقولها لها يعطيك الصحة و جو vous incite à consulter sa page اللي غادي نخليها لكم في صندوق الوصف. هادو لي شوسور باغي جابهم لها سون بير ديز يو اس تاني شابين كلاسيك ولا بد منهم في العيد. مع هادو لي با انا جي بريفيري يكونوا دي با اوني مبغيتهمش هكذا يكون فيهم دي بايات ولا دي ستراس ولا بور موا لا سامبليسيتي مليحه. كيما راكم تشوفوا قشها ما فيهش بوكو دو فوفرو ولا بوكو دو تروك ابار هادو لي شوسيت جي كراكي عليهم وشيتهم 150 دينار 15000 باطل فوالا. وهذا لو بتي بونتي شريته لها ماما باش ديريه تحت لا روب داني ترو ميمي كيما تاع الشوابين كيما تاع العزايج. وهذا لو جيلي تاني كنت هابله على ان جيلي يكون هكذا ان تريكو فوالا. بون هذا جوغي ايمي نلقالها في ماخر مي لقيت هذا صافا يلا في لافير 2016 تلبسه هكذا فوق لي روب. هذا شريته 1500 هنايا فهرن مانيش عاقله وين اكزاكتومون. جو بونس انجوي هاد لو جيلي. وهادي لا روب تاني شابه بزاف. هادي بحثتها لها سا غران-مير دو ليترونجي elle est trop mimi جاتها تهبل. هادي اللي كنت اخترت نديرها لها اول يوم العيد من فوق هكذا لي بايتي ومن تحتها فيها هذا لو ديسان ايكوسي فوالا. واخترت نديرها لها الاولى مع دي با فونسي من بعد بدلت درت لها مع دي با كلير. هذه اون اوت توني تاني جابها لها معاه هاد لا بتيت روب كي ترو بال فيها هادو لي بوطون دي بوش في الدوفون و في لو دو avec هذا لو بوتي نو معاهم هذا لو ليغينغ. هادو تاني جو بونس اون اني بصح هادو معليش بروفيتي فيهم باسكو جايين وافيين. راكم عارفين لي زاميريكان تبارك الله عليهم كي هما كي ولادهم سمان فوالا. دونك هادو لي صندال تاني جو لي تروفي ترو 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 جولي. باغ كونط ما جاوها كبار بزاف مالوغوزمون ما تقدرش تلبسهم تو سويت فوالا. بورتون لا بوينتور 5 مي ما جاوهاش فوالا. هادي بور هاد لا توني. كاين تاني هاد لا روب هادي انا جي كراكي دسو elle m'a trop plu. فيها هاد لو تول فيه دي dorures des cœurs dorés avec sa petite culotte عجبتني بزاف بزاف. elle est mimi فيها هاد لا تيت دو شا شوي با قلتها لها تاني جاتها تهبل ما شاء الله. و de toute façon كامل هادو سوا راح الصيف ميم الى اون اني ولا 13 ولا 14 mois سي با ان بروبليم باسكو راه جاي الصيف راه تاحل تبروفيتي فيهم. تاني هادو لي شوسيت اللي نوري لكم فيهم شيتهم 200 دينار 20000. هادي غير اون تابل كنت فايته عليها شفتهم عجبوني. هادو لي بتيت شوسور هادو تاع نوفو ني هادو جوست بغيت نوري لكم لو موديل جوغي ايمي نلقى لها وحدين باغي كيف وهما كبار مالوغوزمون هادو صغارو عليها بزاف ما يجوهاش جوست جي تروفي كو يجو بارفي مع هادي لا روب كي تجو تشوفو كسوا من جهه لا كولور ولا من جهه هادوك لي بايات اللي فيها. مي voilà انا با trouvé comment dit chaussures à ses pieds parce que هادو صغار بزاف واخرين كبار بزاف مسكينه بقات بينو وبين حتى ان شاء الله من بعد on lui trouve quelque chose à sa taille ان شاء الله. هذه هي en ce qui concerne هادو لي توني غاز فوالا. هنا كنا كملنا مع المشتريات والتحضيرات وقش العيد وفوالا.
وتاني elle avait reçu une autre tenue غادي نوريها لكم. هاد المرة بلو كيما راكم تشوفوا فيها لا رين دي نيج فروزن. هادي جبتها لها تاتاها سعاد que je remercie beaucoup. فرانشمون شابه بزاف، لا كاليتي تاعها تاني شابه، وزيد لو بلو ما عندهاش كامل ولا قليل بزاف اون فادير، دونك سا شونج سي بارفي. هنا كنت مريت لي زاكسيسوار اللي كنت حطيتهم لها في هاد لا بواط. لي زاكسيسوار تاني ولا بود منهم بور لي زونفون سورتو بور لي فيات، راكم عارفين شعرهم اي تو. هنا كانوا هادو ديجا عندها هادو لي باندانا من قبل. كنت بغيت هكذا خرجت لها صوالحها باش نشوف واش ندير لها مع شاك روب ولا شاك توني. فوالا هنا كنت شريت لها هادو لي بتيت بانس ولا باغيت. هادي شابو فكرتني في صغرنا حنا كي كنا صغار، لا جينيراسيون تاعي غادي تعرف. وهذا تاني لو بتي نو لي ميمي سا في فيت. هادو لي بيجو، هادو لي بيرل دو كولتور راكم تشوفوا فيهم، درتهم لها توجور enfant doudou création. قلت لكم elle fait des merveilles. الكبير غرس ديته ليا وصغار خليتهم لميليس. تاني هادو لي زيلاستيك، هاد الخناتش الصغار راكم عارفين كاين دو تو جون، كي تروحوا تقولوا ندو كامل الحوانت راه كاين ما شاء الله العجب، العجب تاع صوالح، دي بتي كراب دي بتي تروك. فوالا هنا كنت نسي نسق شاك توني افيك سي زاكسيسوار. وما تبغيش تقولوا لي نتوما تاني لي زونفون تاعكم حتى هما ما يبغوش حاجه في ريسانهم، ني شابو ني اكسسوار ني رين دو تو. ان سكي كونسيرن لي برودوي، هذه ميستيلا او كوافونت اي رافريشيسونت، وهذه كلوت كولون pour bébé Johnson and Johnson. ان شاء الله من بعد غادي ندير لكم une vidéo détaillée pour les produits de bébé surtout pour les jeunes mamans. عندي بزاف لونتوراج تاعي راهم دي جون مامون، نحييهم ونبارك لهم بالمناسبه، نقول لهم ان شاء الله يكبروا في عسكم وتفرحوا بهم. فوالا تاني هنا هذا ان اوت كادو صباح العيد وصلني. ايماجيني لا بون سوربريز كو جي ريسو. انفون دودو قلت لكم درت لها عندها تروسو كامل تو سكي دغا اوس، هادو لي كوسان ان فورم ديتوال ان فورم دو بابيون. لا يعطيها الصحه، فرانشمون سا ما في ترو بليزير. لا يعطيها ما تتمنى في هاد العيد، واليوم يوم الجمعه ان شاء الله اكثر ما تتمنى يا ربي. فوالا في هذيك لاتي، وفي هذا لو درا كي غرافي فيه ان كور مكتوب ميليس فيه. فرانشمون كيما يقولوا اللسان يعزج عن التعبير. وفي هذاك الحيف صغير، ماشي صغير كبير هو في الحق، صغير بارابور انو مي بارابور ميليس كبير هكذا، تحطوه لها في وسط لو صالون ولا كيما حنا عندنا كويزين سيجور كبيره وتحطوا لها لي جوي وتوتو تلعب انفا تلعب جوسكا نوفيل اوردر. راكم عارفين لي زونفون نتوما تاني يقولوا لي لا كيما انا بنتي البريفير المقالي ولا لي زوستونسيل دو كويزين على لي جوي تاعها. هنا بغيت نقاسم معكم لا روب اللي انا شريتها لروحي للعيد. فوالا اخترتها في هذا اللون موتارد. هذا اللون كنت افون نكرهه ما نحملش ميم با نشوفه، ودروك لقيت روحي شاريه با مال دو تروك فيه حتى وصلت حتى لي روب تراديسيونيل. هذه فوالا كيما راكم تشوفوا لي با ترو شارجي سامبل، فيها هادو لي مونش هنا هكذا تروي، وفي اللبسه تاعها جايه شابه تلبس افيك و سون سانتور. من تحت كيما راكم تشوفوا لي ايفازي، ومن الفوق هكذا ان بتي بو سنتري. وهاد الجلابه تاعي فاصون هادي كانت عندي من قبل، هادي لبستها ومعوضه، شيت لها جوست هذا لو فولا روز بور لا كومباني. ودرت لو بارفان تاعي جادور دو كريستيان ديور، مون بارفان دو تو لي جور. وهنا تاني كنت نشوف بزاف دي فيديو صور تاع حق الملح. حق الملح انا جي با روسو حق الملح، انا شريت لروحي بوحدي حق الملح وحق السكر وحق لي ديسير وكل شيء. فوالا كنت هاد لابارور ولا هاد لونسومبل بلوتو كنت شايفاه تاع صافي ان مومون. هذا فان كليف اللي جاي تو افي اون اور، كنت هبلت عليه. شريت هذا لو سوتوار كيما راكم تشوفوا مع هذيك لا غورميت. جي ديسيدي اونفان ليمت لهم شويه دراهم وشيتهم بوحدي فاصون اللي ما عندهاش يدير لها حق الملح، عندها خدمتها هي اللي دير لها تقلش روحها بها. فوالا علشان نخدمو دو فاصون.
وهنا مريت لهادو لي زاكسيسوار لي بيجو بلوتو ماشي اكسسوار بور ميليس، بغيت هكذا باسكو كنا اون جورني افون العيد قبنا لها ودنيها لوي enfin percé ses oreilles، وكنت هادو جو لي reçu comme cadeau في لا نيسانس. كيما راكم تشوفوا هادي لا بارور en coccinelle فيها la chaîne en coccinelle, la gourmette et les boucles. Mais malheureusement je savais pas، ma mère قالت لي بلي ما نجموش نحو لها هادوك لي بوكل دوراي اللي داروهم لها كوم بيرسينغ حتى ابري اون سيغتين دوري. انا هاد لانفورماسيون جو ليغنوري، كنت فرحانه وجايه باغي نبدلها لي بوكل دوراي مي il faut attendre il faut patienter. j'étais un petit peu déçue باسكو كنت باغيه ندير لها شاك تونو مع هكذا لي بيجو تاعها باش تبروفيتي منهم، مشيناهمش باش نخلوهم في لي بواط وندسوهم. هذا لو براسلي لافي روسو كوم كادو من عند تاتا خالتي كو جو ريميرسي بوكو، الله يكثر خيرها ان شاء الله. وتاني هاد لاشان من عند ماما، من عند سا غران مامي ميما. فوالا هادي تاني هالو كيتي على حسب هذاك لو براسلي جايين انصامبل، سي ترو جولي. ديجا شريتها لها بور كومبليتي، بغات تدي لها هكذا اون بارور تاع لو كيتي، ومن بعد زدت شريت لها هادو لي بوكل دوراي. هادو د فاصون شويه كبار افيك هاد لا باغ، هادي لا باغ تجيها حتى مع 6 ans 8 ans، شويه كبيره. هادي جافي با لانتونسيون باش نديرها لها تو سويت. تاني هادو لي بوك جافي ات باش نديرهم لها، هادو تاعها فتحيه اللي نحييها تاني بالمناسبه، يسون ترو ميمي، فيهم ان بابيون فيولي، سون دي كريول شابين بزاف. مي كيما قلت لكم جو دوا باسيونتي باش ندير لها لي بوك دوراي تاعها. بور لو مومون سو كونتونت دو هادوك لي بوكل اللي داروهم لها في لا بيجوتري بور لوي بيرسي سي زوراي. وهذه هي اون سي كونسيرن مشوهرات تاع ميليس. وهنايا نكون ختمت معكم الحلقه. هنا بغيت نوري لكم دو بلو بري لي غاتو اللي درتهم. كنت دايره هادوك لي ساب لي بريستيج، فوالا درتهم اون كراميل او كراميل ودرت فيهم بنيون هكذا مفوقه. درت ان غاتو شوكولا اللي كان مفوقه تشوفوا فيه، وهذا بنيون بوحده ساهل. ان شاء الله كيش نهار نجم نتقاسم معك هكذا لي فيديو تاع دي ريسيت، ان شاء الله تكون عندنا لوكازيون. نقول لكم ميرسي اللي راهم يتبعوا فيا ولا راهم يسقسوا عليا. ما تنسونيش بالاشتراك باللايك بلي بارطاج وبالدعاء تاعكم. طلبوا لي ربي ودعيوا لي ربي ان شاء الله راه يفرج وتمر عليا هاد الفتره اللي راني فيها ولا هاد المحنه اللي راني فيها. رجع ربي يفتح علينا ابواب الخير، كل واحد يدعي لواحد ان شاء الله ربي كامل يرزقنا ويعطينا ما رانا متمنين وكثر ما رانا متمنين. ربي سبحانه هو اللي اعلم بينا، والله يهدينا في هاد العيد، وان شاء الله نكونوا كامل فرحانين، وان شاء الله نفوتوا اعياد مع بعضنا بعض، وان شاء الله تكون علاقه اخوه ومحبه بيناتنا. والله راني نقولها لكم جو سوي ايمو. نقول لكم المره الجايه ان شاء الله بسلامه.